اش كتبان اصاحبي؟ والله حتى ناضي. بغيتهم يقولوا لي الراي ديالهم في هاد التحفة. اليوم تلاقينا مع الصديق راشد محبوب، قال هاد التحفة هادي اللهم بارك. ديال صنع يدوي تبارك الله اللي صوبه. دابا غادي نسولوه غيعطينا بعض المعلومات. شحال ديال الوقت تقريبا باش خدات لك باش طلعتي القناة؟ الاخوان السلام عليكم ومرحبا باي واحد تيتفرج في الاخ انوار. هذه من البداية ديال كورونا 2018، من 2018 وانا كنخدام فيها، كتهندس فيها. يعني عندي الحانوت حاطه فيه، كل مثلا وقت تنكون مريح فيها تنريقل فيها شي حاجة. شحال تقريبا المدة؟ ما تقدرش تحسب لها، حيت كون جيتي تبدا فيها باش تساليها غتقمر. دابا بغينا نسمعوا الصويت. مرحبا خويا انوار. سير على الله. مرحبا. الله يبارك. شي zéro انوار انا. سير بيه اللي شوف. يا سلام تبارك الله. الله يتا طوموبيل ناضي هادي. جيب على شي دويره خويا انوار. شوف واحد الحاجة. خويا بغيتهم يقولوا لي الراي ديالهم في هاد التحفة. انت اللي قاديتها ما عاونك على حتى واحد. لا ما كاينش شي واحد حط يده. الله يبارك. مغربية 100%. الله يبارك. وساقله صاحبي. ياك جاية. انت شي كتبان اصاحبي؟ والله حتى ناضي. خويا رشيد، الكلمة اللي غنقول لك اخويا تبارك الله عليك. والله الا راك ناضي اخويا، والله يزيدك. هادو هما الشباب اللي كيستاهلوا الدعم الخوت. شو الدري تبارك الله الطوموبيل اللي قاد كيفاش داير، وتا هو كيدير فيديوهات. سمي ديال ال page ديالك؟ تحية السلاويين. تحية السلاويين اخويا. سمي ديال ال page ديالك اخويا رشيد؟ محبوب رشيد. محبوب رشيد. راه تدخلوا عنده فيسبوك. صورتي لهم المراحل كيفاش كتقادى لقطات. عندي اختراعات اخرين عاوتاني. الله يبارك. السمية ديالو رشيد محبوب، راه تا هو كيصور فيديوهات والمسائل، راه قاد هادو وقاد بزاف ديال الحوايج. اللهم بارك. جيت من سلا جيت لل terrain، اول مرة غنشوف ال terrain. ما كرهتيش نهار ديال باش كان الماتش تجيبه هنايا. تجيبه مع الماتش ما غتعمر القضية. لا انا لا هي. حتى هادي راه تستاهل، هادي راه يدخلوها لداخل اصاحبي. الله يحفظك. الله يا خويا لا راك ناضي، راك اسطورة تبارك الله عليك اخويا. يا مع ال terrain تبارك الله. تحية للشرفه بعدا، انا غنوريكم الموطور. الله يبارك. موطور اللور دابا. بحال اللي في ال quartier. الله الا بحاله. شو الطريقة كيفاش مقاد الموطور اصلا. شوف الله يبارك اصاحبي. خدمة هادي اخويا رشيد. bricole اصاحبي. bricole تبارك الله عليك اخويا. الله يحفظك خويا نوار.